سلام حبوباتي، اليوم نديكم معايا. اليوم راني ديت ماما لل restaurant. اليوم خرجت، اليوم خلصت تاع خدمت اليوم وديت يما تفطر. شوفوا، روز ب la sauce، الدجاج مشوي والسلطة، frites، omelette، بطاطا مقلية والخبز والقازوز. هاي العجوز، اش تقولي لهم les amis؟ إيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راكم مليح وانا مليح، الله يخليكم، الله يطول اعماركم، من قطر الجزائر حتى الخارج للداخل. ابقوا على خير، صحة فطوركم. بالسلامة. وخلي لي بنتي ان شاء الله على راسي. ان شاء الله. يسلمك يا ربي. إن شاء خليها في بنتي، يا بنتي، كل طفلة تتهلا في امها. ان شاء هذا الله. اللي نتمناه، طفلة ولا طفل يتهلاو في الأولية نتاعهم، بخصوص الأم والأم. ان شاء الله. نقول لك صحة فطورك العجوز، كولي بصحة وهنا. يسلمك، يطول عمرك. ان شاء الله، بالسلامة، تهلاو في روحكم.